لما بتاخد الحبايه دي بتخلي المخ يفرز الحاجه دي، وبتبدا انت اكنك بتحتضر، اكنك بتموت، وبتشوف كل الحاجات الغريبه دي قدامك، شريط حياتك، جن قدامك، ملائكه، ناس اموات، حاجات غريبه جدا. السلام عليكم. لو انت اول مره تشوفني، انا محمد طلعت وبقدم مواضيع مثيره للاهتمام وقصص حقيقيه ومشوقه. لو بتحب المحتوى ده انزل دلوقتي اشترك في القناه وفعل الجرس. الفيديو النهارده عباره عن كذا موضوع، هناخد موضوع ونتكلم عنه في السريع. اول موضوع هنتكلم عنه هو بخصوص الشخص ده، والشخص ده اسمه ادوارد مورديك. ادوارد مورديك او الرجل ذو الوجهين. اول ما تبص للصوره دي بتحس ان الصوره متركبه او حاجه زي فوتوشوب كده، لكن للاسف الصوره دي مش فوتوشوب ومش متفبركه، الصوره دي حقيقيه 100%. في شخص حقيقي كان عايش بوجهين، وده كان من طبقه من الانجليز اسمهم الطبقه النبلاء، اتولد في القرن ال19، وزي ما انتم شايفين كده الشخص ده فضل عايش حياته كلها بوشين، لكن مش بوشين يعني لا، بوشين يعني بوش الطبيعي بتاعه وبوش تاني من ورا، بس الوش من ورا ده وش ثابت ما بيعملش بيه حاجه خالص غير ان هو يضحك ويعيط بس حقيقه اول ما شفت الصوره استغربت جدا، ازاي شخص عايش بوشين، وش ورا ووش قدام، حاجه غريبه جدا. فلما بحثت في موضوع كتير لقيت الموضوع ده حقيقي، الشخص فضل عايش حياته كلها بوشين. المهم ادوارد ده كان من طبقه غنيه جدا اللي هي طبقه النبلاء، وكان بيطلب من الدكاتره ان هم يعملوا له عمليه جراحيه ويشيلوا الوش الزياده اللي ورا ده، لكنهم رفضوا بشده، ان هم خافوا ان هو ممكن يعملوا عمليه جراحيه ويشيلوا الوش التاني ده ويموت. فاضطر ادوارد ان هو يقبل بالوضع ويعيش حياته كلها بالوجهين دول، بس ده كان بيسبب له معاناه وتعب شديد جدا، لانه كان لما بيجي ينام بيسمع زي همسات كده جنب ودنه، والوجه ده كان غريب جدا، مره يضحك ومره يعيط، يعني كان غريب جدا، وبالتالي ما كانش عايش طبيعي خالص. ده غير كمان نظره الناس ليه، لما حد يشوف واحد بوشين، وش قدام ووش ورا، طبعا بيخاف منه، دي حاجه برده كانت بتسبب له خنقه وتعب نفسي. وفضل صابر لحد ما بقى عنده 23 سنه، وعلى الرغم من المراقبه الشديده جدا اللي كانت عليه وصل للسم وانتحر، بس كان سايب خطاب قبل ما ينتحر بيطلب منهم تدمير وجه الشيطان ده قبل ما يدفنوه، لانه كان خايف لا يبقى معاه الهمسات دي في ودنه حتى بعد ما مات. ننتقل بقى للموضوع التاني. الموضوع التاني عن شخص اسمه جون لانكستر. جون لانكستر ده كان اول طفل لامه وابوه. اول ما اتولد الطفل ده كان بيعاني من مرض غريب، المرض الغريب ده كان اسمه متلازمه تريشر كولينز. امه وابوه اول ما شافوه وهو بيعاني من المتلازمه دي او بيعاني من المتلازمه الغريبه دي، طبعا ده عباره عن تشوه في الشكل، لكن هو كانسان طبيعي جدا، العقل واعي وقادر يعتمد على نفسه ويتصرف تصرفات عاقله جدا، انسان طبيعي. هو كان الفرق الوحيد التشوه في الشكل، فهو يعني باختصار ما كانش عاجبهم شكله. بسهوله جدا الام والاب خرجوا من المستشفى وسابوا ابنهم. المهم بعد ما امه وابوه تخلوا عنه ودوه على دار ايتام او دار رعايه اطفال، وفي الدار دي عاش جزء من طفولته، وبعدها بوقت مش كبير جه واحد غني جدا واتبنى الطفل ده اللي هو مين؟ جون لانكستر. المهم تبناه وعاش في بيت كبير جدا وعاش معزز مكرم، وكان اي حد بيقرب منه كان بيحبه جدا، وكمان كبر وبقى عنده خطيبته وبيحبها وبتحبه جدا، لان باختصار خطيبته اهتمت بشخصيته وقلبه الطيب، ما ركزتش على الشكل والملامح، اكيد مش زي امه وابوه. المهم بقى عنده فلوس كتير جدا وبقى غني جدا من اغنى الاغنياء، وكمان كان بيعمل دورات للناس اللي بيعانوا زيه او عندهم متلازمه زي المتلازمه اللي كانت عنده. المهم سالوه سؤال صعب جدا، هل انت بتكره اهلك الحقيقيين، الام والاب اللي تخلوا عنك بسبب شكلك؟ وكان الرد غريب جدا، قال لهم انا ما فيش في قلبي اي كره لاي شخص، ولا لابويا ولا لامي كمان. فبصراحه الرد كان جميل جدا منه. طبعا هم دلوقتي لما يشوفوا هو وصل لفين والمكان اللي هو عايش فيها عامله ازاي هيحاسبوا نفسهم مش مره ولا 100 مره. نروح بقى للموضوع الثالث. الموضوع الثالث يخص وكالة ناسا الأمريكية، وطبعا كلنا عارفين وكالة ناسا اللي هي وكالة الفضاء. وكالة ناسا بتقول إن هم اكتشفوا بقعة عملاقة على سطح الشمس، والبقعة العملاقة دي طالعة من الشمس وفي اتجاهها لحد الأرض، وبيقولوا البقعة العملاقة دي إن هي ممكن تبقى السبب في انقطاع النت والراديو والتلفزيون، يعني أي حاجة فيها اتصال بالأقمار الصناعية هيتقطع. بصراحة أنا متوقعش إن احنا ممكن نعيش كده، لو الحاجة دي حصلت حقيقي يعني كل الخدمات اللي بتسهل حياتنا كلها مش موجودة، مفيش طيران، مفيش اي خدمه موجوده، مفيش GPS، مفيش اتصالات، مفيش اي حاجه خالص. ولو حصل الكلام ده وبقى حقيقي يعني احنا كده هنرجع لايام الجاهليه، ايام اصلا ما كانش فيه نت ولا كان فيه راديو ولا تلفزيون ولا اقمار صناعيه ولا كان فيه حاجه خالص. فلو حاجه دي حصلت حقيقي احنا كده هنرجع لورا خالص، فده حقيقي حاجه تخوف، حاجه تخوف جدا. واي حد فيكم حابب يعرف اكتر عن البقعه الشمسيه اللي متوجهه ناحيه الارض
جو اهيد يعني ادخل على النت واكتب بس البقعة الشمسية المتوجهة نحو الارض، هيجي لك مقالات كتير جدا من وكالة ناسا بتأكد الكلام ده. فيعني الموضوع مقلق، خش دور. الموضوع الرابع موضوع مثير جدا للاهتمام، وهو عبارة عن نوع مخدرات شديد الخطورة ظهر في الكام سنة قريبين اللي فاتوا. اسم المخدرات دي الفيل الأزرق. أول ما سمعت عن الموضوع ده قلت ممكن عشان في تحدي الحوت الأزرق يبقى فيه فيل أزرق، لكن لما بحثت عن الموضوع ده لقيت إن مخدرات الفيل الأزرق عبارة عن أقراص مخدرة، مخدرات الناس بتسميها تجربة الموت. وطبعا الفيل الأزرق ده ممنوع دوليا، ده كمان سعر الحباية الواحدة تقريبا $40. بمجرد ما تاخد حباية واحدة بتخليك تجرب الموت. يعني ايه اجرب الموت؟ الحباية دي اول ما بتاخدها بتفرز حاجة بالمخ، المخ مش بيفرز الحاجة دي غير مرة واحدة. المرة الواحدة دي لما الانسان بيحتضر وهيموت، المخ بيفرز المادة دي بيخلي عينيك تشوف حاجات اول مرة تشوفها، وبيبدأ يمر عليك شريط حياتك وتشوف شريط حياتك كله قدامك في ثانية واحدة. تبدأ ترجع لك ذكريات قديمة وبتخليك تشوف حاجات بالمستقبل، بتشوف جن وبتشوف ملائكة، بتشوف حاجات غريبة جدا انت بحياتك الطبيعية ما بتشوفش الحاجات دي. ممكن تشوف شخص ميت قدامك، مثلا ستك او جدك او اي حد كان عايز عليك، في ثانية بتلاقيه قدامك. فهو الشيء ده المخ بيفرزه وانت خلاص بتموت بتحتضر. لما بتاخد الحباية دي بتخلي المخ يفرز الحاجة دي، وبتبدأ انت اكنك بتحتضر اكنك بتموت، وبتشوف كل الحاجات الغريبة دي قدامك، شريط حياتك، جن قدامك، ملائكة، ناس اموات، حاجات غريبة جدا. وبيقولوا كمان ان التجربة دي خطر جدا جدا جدا. وبيقولوا كمان ان بعد ما بتشوف الحاجات دي كلها قدامك بيغمى عليك من 2 ل3 ساعات وبعد كده بتفوق. بس بيقولوا حاجة غريبة، ان معظم الناس اللي جربوا التجربة دي عقلهم طار، بقوا مجانين. طبعا شافوا حاجات غريبة جدا، حاجات مرعبة. ومن رحمة ربنا علينا اللي خلانا نشوف الحاجات دي مرة واحدة بس وانت خلاص بتحتضر. فاول ما الناس تاخد الحباية دي بتخلي العقل او تخلي المخ يفرز المادة دي غصب عنه، وتخليك تشوف حاجات غريبة جدا، حاجات مرعبة. ربنا سبحانه وتعالى حاجب النظر ان احنا نشوف الحاجات دي. فده حقيقي اغرب انواع المخدرات اللي انا سمعت عنها. انا سمعت عن انواع مخدرات كتير، لكن النوع ده اغرب نوع سمعت عنه في حياتي. وللاسف اللي مصنع نوع المخدرات ده كان العلماء، كانوا بيصنعوه وبيعملوا عليه تجربة اسمها تجربة الموت. لكن للاسف النوع ده انتشر كتير جدا، وفي ناس كتير جدا استعملوه، وناس كتير جدا ماتوا بسببه، وناس كتير جدا بسببه اتجننوا. وده طبعا خطأ العلماء، ان هم بيصنعوا الحاجة ومش عارفين ابعادها ايه او ابعاد خطورتها ايه. كده الفيديو خلص، رأيكم في التعليقات يهمني. اتمنى يكون الفيديو عجبك وعرفت معلومة جديدة. لو الفيديو عجبك انزل دلوقتي اشترك في القناة لو انت لسه جديد معانا، وفعل الجرس. اوعى تنسى اللايك. سلام.